صدق الناس يبكي هذا الزرين دي حاجة بالزرين جبت شروق ومنكار متي الحمد لله ما اسمع دوري هذا سيد مسير باوجي السلام عليكم Erinda, macam dia terus ni. sudah كلنا لكن لو معنا sudah كلنا وهذا كلام فيه كذا وصلنا نيمة لما مشر خان خبرك وديادة دكن بس يادة دي لنا دوري